as I've been here all my life and I know all about the cliffs. تخيل إنك واقف على حافة نهاية العالم بمكان الريح مو بس فيه هواء. هاي قوة ممكن تسحبك للهاوية بأي لحظة. It's a very deadly and dangerous and the most beautiful and a wonderful event that you can ever imagine. No one has ever survived like I'm the only person that has survived the fire. نحن اليوم بأخطر وأجمل منحدرات في العالم بمواجهة المحيط وصخور عمرها أكثر من 300 مليون سنة. من قسوة هالطبيعة رح ندخل شوارع مدينة عتيقة حيطانها مخبأة قصص عن قراصنة وعبيد وأساطير إعدام لسه عايشة لليوم. انطلقنا من الساحل الشرقي تحديدا من مدينة دروهيدا في رحلة برية تقطع قلب الجزيرة الإيرلندية باتجاه أقصى الغرب. السلام عليكم. هلا والله بالغوالي، وصلنا هلا، نزلنا الباص تبعنا، معنا ساعتين لحتى نستكشف عجوبة العصر. كليفز اوف موهر. شايفين التحذيرات يا اخوان؟ من اخطر المنحدرات في العالم، ارتفاعه 214 متر. وصلنا للحظة المنتظرة يا غوالي، شوفوا هالمنظر. الريح قوية يا غوالي. الحكومة هون مزبطة الطريق ومهدته، نضل نطلع لفوق لأعلى القمة، وعملوا مثل هون سور حسوا ما يصير في حوادث، حالات وفاة، الناس تقع. العزف الإيرلندي الأصلي. شو قديش مسالم وما عم بتحرك. واو، ما توقعت أقرب من طائر نورس كل هالقد. ما شاء الله الروعة والجمال على المنظر من هون. سبحان الخالق، مثل الملك واقف عم يعطينا بوزات وعم بيستعرض جماله وما عم بتحرك، كل الناس موقفة عم تصوره. ملاحظين يا غوالي النحت والخطوط الموجودة على هالصخور الضخمة وعمرها أكثر من 320 مليون سنة. هاي الصخور تشكلت خلال العصر الكربوني. هداك الوقت كان هالمكان مجرد قاع للبحر، ومع الزمن تحولت هالطبقات لهالصخور الضخمة اللي واقفين عليها اليوم. ومجرد ما نندار يا غوالي بيصير ورانا هذا البرج، برج أوبراين، بناه شخص اسمه أوبراين سنة 1835، واحد من أهم المعالم التاريخية على هالمنحدر. خلينا نطلع لفوق ونشوف المنظر اللي راح نحصله. يلا يا غوالي. أوبراين كان عنده رؤية سابقة لعصره، بنى هالبرج ليكون نقطة مراقبة آمنة للزوار، وبنفس الوقت مشروع لتشغيل العمال المحليين وتوفير مصدر دخل لعائلتهم. شوفوا يا غوالي اللوحات التحذيرية، اكستريم دينجر، اوعكم تقربوا على الحافة، خليكم دائما على المسار. بس للأسف رغم كل هالتحذيرات حالات السقوط بعدها مستمرة، لأنه أحيانا بعض الناس الفضول بيتغلب عليهم ليشوفوا أبعد نقطة ممكنة. Couldn't stop myself tumbling, came towards a ledge. وللأسف أنا كنت واحد من هالناس. لا تحاول تقليد ما ستراه والتزم دائما بتعليمات السلامة. كانت الناس بتروح عند هنيك الحافة وبتدلدل راسها مشان تشوف هالمنظر المهيب. واو، منظر مش طبيعي، لا إله إلا الله. نحن هلأ على حافة المنحدر. These cliffs are massive, almost 900 feet tall. رياح قوية وأرض مش ثابتة. People have died there, getting blown off the cliffs. لا إله إلا الله، سبحان الخالق. اتجاه مباشر هيك على أمريكا. منطقة سقط منها عشرات الأشخاص. رياح مجنونة أو صخرة هالشي، وبتتغير موازين الرحلة كلها. It's literally like walking to the edge of the earth. منحدر كليفز اوف موهر، أعلى وأخطر منطقة. لا إله إلا الله. عن جد يعني ما كنت راح أحسن أجي لهون وما أطلع وأصور اللقطة. شايفين يا غوالي هذا الوتد المنصوب في وسط المحيط؟ هذا اسمه ذا سي ستيك، ارتفاع 67 متر. هي الصخرة يا غوالي فندق 5 نجوم للطيور البحرية، بالصيف بتعيش عليها طيور البفن الملونة، بس هلأ بالشتاء الملك للنوارس والغربان اللي بتتحمل جو الأطلسي. عزلة تامة وقوة جبارة. هذا هو الخروف الإيرلندي الحقيقي، صاحب الراس الأسود والجسم الأبيض.
هاي السلالة المميزة اللي بتتغذى على الحشائش الطبيعية هي السر ورا جودة اللحم والصوف الإيرلندي الفاخر والمعروف بكل العالم. مو بس الخرفان بهي المراعي الخصبة بتعيش، كمان الأبقار يلي بتعطينا الزبدة الإيرلندية الأصلية المعروفة بطعمتها الغنية. هون هي الحيوانات بتعيش ببيئة مثالية، بتتنفس هواء نقي وبتستمتع بحياة هادية على سفح المنحدر بمواجهة المحيط الأطلسي العظيم. وبعد مسافة قصيرة بالباص وقفنا بمنطقة بتخليك تشك إنك لسه على كوكب الأرض. يا اخوان نحن على سطح القمر. هي التشكيلات الصخريه اللي نحن واقفين عليها يا غوالي اسمها ذا بورن، لغز الطبيعه. بتحس حالك طلعت من كوكب الارض وكانك صرت على سطح القمر فعليا. هالمكان هو لغز علمي. السر كله بهي الصخور الكلسيه اللي تحتنا. هالصخور بتشتغل مثل البطاريه او الدفايه الطبيعيه. بالصيف بتمتص حرارة الشمس وبالشتي بتصير بتطلع على الحرارة شوي شوي، وهالشي مع تيار المحيط الدافي اللي بيمر بين المنطقة بيخلق مناخ معتدل بيسمح لنباتات البحر المتوسط انها تعيش وتتدفى وما تتجمد. وبنفس الوقت الشقوق العميقة بين هالصخور بتوفر ظل ورطوبة وبرودة ممتازة لنباتات القطب الشمالي. سبحان الخالق، نظام بيئي متكامل وموزون بالملي جوا هالصخر القاسي. شايفين يا غوالي قديش صرنا قريبين من المحيط؟ شوف الطريق من قدامنا قديش ضيق. هلا والله بالغوالي بمدينة جالوي، وشوفوا ايش استقبلنا. هالجرافيتي الرائع اللي بياخذ العقل. كمان بيلاقوا مدينة جالوي بمدينة الخبائل، بس ليش تم تسميتها بهذا اللقب؟ بالعصور الوسطى وتحديدا لما وصلت هالمدينة لذروتها بالقرن ال15 حكمت جالوي من 14 عائلة وكانوا مثل المافيا باسم التجارة. سيطروا على الميناء واحتكروا التجارة مع فرنسا وإسبانيا لدرجة انهم اخذوا استقلالهم وصاروا يدوروا قوانينهم بنفسهم وكأنهم دولة مستقلة بعيدا عن التاج البريطاني. سمعانين يا غوالي بمصطلح لينشن؟ Lynching culture. The lynching of Jesse Washington. أصل هالكلمة والأسطورة طلعت من هون، من هذا المبنى اللي ورانا، ومعناه القصاص بدون حكم. والمبنى اليوم عبارة عن بنك. بس بسنة 1493 كانت قلعة حاكم المدينة جيمس لينش. هالحاكم كان عادل لدرجة مرعبة. ابن الحاكم والتر ارتكب جريمة بحق شاب إسباني، ولما الناس والقضاة رفضوا تنفيذ الحكم عليه لأنه ابن الحاكم، فالحاكم جيمس قرر يطبق العدالة بإيده وقام بتعليق ابنه من شباك هالقلعة قدام كل الناس. ومن هون طلع مصطلح القصاص بدون محكمة، قصة عن العدالة العمياء، والشاهد عليها هالحجر اللي قدامنا. A man was lynched yesterday. هذا هو العود الإيرلندي الأصلي. من هون بدأ استكشاف الأرض من عند كنيسة نيكولاس. هاي الكنيسة مش مجرد مبنى تاريخي في جالوي، بل موقع ارتبط بقصص مثيرة في تاريخ الاستكشاف. بتقول بعض الروايات أن المستكشف الشهير كريستوف كولومبوس زار هالمدينة عام 1477 قبل رحلته لاستكشاف العالم الجديد، ويعتقد أنه سمع من البحارة قصص عن أراضي بعيدة في الغرب. ورغم أنه هالقصص ما زالت محل نقاش بين المؤرخين، إلا أنها بتضل جزء مهم من تاريخ المدينة البحري. يمكن كانت هالمدينة الصغيرة محطة عابرة، لكنها على الأغلب واحدة من الشرارات اللي غيرت مسار التاريخ. جالوي جيرش. هذا التمثال ما بيجسد شخصية محددة، بل هو تجسيد لروح مدينة جالوي. According to the Met Office, this week Galway is the hottest spot of all the resorts in Europe. تم تصميمه ليكون تحية لبنات المدينة وللموسيقى. هون بيلتقي الفن الفلكلوري بالحياة الحديثة، ليذكرنا أن الموسيقى في جالوي مش بس مجرد هواية. وعلى نفس الرصيف الموسيقي يختبئ تاريخ لم تمحه السنين. Whence come the ancient market carts into the town of Galway itself? هنا مطعم ماكدونا. How would you say that? McDonald's, yeah? McDonald's. Like McDonald. No, McDonald's. McDonald's. Is McDonald's. This is the boss of the fish and chip scene here in Galway. فتح أبوابه عام 1902. محل من عام 1902 لحد الآن لسه محافظين على التراث تبعهم، لسه بعده قديم مثل ما هو.
واخيرا اجي دورنا. ضلينا واقفين بالطابور قريب النص ساعه لحتى حسنا نطلب شوربه سمك عدس وحاطين فيه سمك وجاي مع زبده الايرلنديه الاصليه. وهي هون كمان طلبنا نوع السمك اسمه سمك الهاك. كل هي نوعين من السمك نحن متعودين عليها، بس هذا السمك هيك اللي بطير بالمي سمك الري، هذا جديد تماما يعني اول مره راح اجرب هيك شيء. فيها حسا كلها. كان بدها عصره ليمون بس كني هنا عندهم ما بيستخدموا هيك، هم بيستخدموا عندهم ملح وخل. بسم الله. وصلنا يا غوالي على نهاية المدينة عند القوس الإسباني. في القرن السادس عشر كان هالمكان بضج بصخب السفن القادمة من الأندلس، محملة بالنبيذ والبهارات والكثير من السلع. هالمكان ما كان مجرد قوس حجري، بل كان بوابة جالوي للعالم، والحارس اللي بيحمي تجار قبائل جالوي ال14 من القراصنة. وبجانب هالقوس هذا محيط داخل في مدينة، نجد وحشا مائيا لا يهدأ. نهر الكوريب أقصر أنهار أوروبا وأكثرها غضباً، يقطع المدينة بسرعة مجنونة ليصب جم غضبه في المحيط الأطلسي. تدفق مهيب يجعل من الوقوف هنا تجربة تشبه الوقوف على حافة العالم. وعندما يحل المساء في قلب مدينة جالوي تبدأ الحكايات بالخروج من ظلالها. هنا في الشارع اللاتيني، المكان الذي عاش على الموسيقى والتجارة والبحر. خلف هذه الواجهات المتواضعة منذ عام 1750 قطعة صغيرة من الذهب تحمل قصة أكبر من حجمها بكثير. في القرن السابع عشر لم تكن البحار آمنة، كانت السفن التجارية هدفا سهلا للقراصنة. وفي إحدى الرحلات تغيرت حياة شاب من جالوي إلى الأبد. أسر الشاب وتم بيعه كعبد في الجزائر. وهناك أجبر على العمل عند صائغ ذهب. ومع مرور السنوات لم يتعلم الحرفة فقط بل أتقنها. ثم في عام 1689 تغيرت السياسات في أوروبا وأطلق سراح آلاف الأسرى، ومن بينهم ريتشارد جويس. بعد سنوات من الغياب عاد إلى مدينته، عاد إلى جالوي، المدينة التي لم تغادر قلبه. وهناك وجد شخصا لم يفقد الأمل أبدا، فصنع لها خاتما ليقول ما عجزت الكلمات عن قوله. لم يكن مجرد خاتما بل رسالة. القلب يرمز للحب، واليدان ترمزان للصداقة، والتاج يرمز للوفاء. إذا ارتديته في اليد اليمنى والقلب الخارج فأنت أعزب، أما في اليد اليسرى والقلب للداخل فهذا يعني أن قلبك قد تم أسره للأبد. اليوم ما زال هذا الخاتم يصنع في جالوي، ليس كقطعة مجوهرات فقط بل كقصة نجت من البحر والزمن، لأن هذه المدينة لم تبنى على الحب وحده بل على البحر والخطر والوفاء. In Irish, the Gaelic language is Misha Richard, August Kanasatortu Khaja, which means how are you my friend. بتمنى تكونوا يا غوالي استمتعتوا بحلقة اليوم. متوجهين هلا على دبلن، ديروا بالكم على حالكم، نشوفكم بحلقة جديدة. سلام.